بسم الله بسم الله ولا اله الا الله ولا حول ولا قوة الا بالله، والصلاة والسلام على رسول الله. اخواني متتبعين صفحة عمو جلال، نحييكم بتحية الاسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا فيديو خفيف ظريف برك، طيب جبنا سلعه الله يبارك بزاف بزاف وما يطلعناش الفيديو كي نكثروا الهضرة. رانا دوك vite vite. المهم جبنا لكم سلعه كي العادة تقطع تقطع تقطع، سلعه قتال سم كما يقولها. ما شاء الله، روعه روعه روعه. شوف الله يبارك، نبداو منا بسم الله بالكاس بالكاس. شوف الله يبارك، ايه قداه ال moderne، راهي مخلطه كما يقولوها، مخلطه مرة. شوف الله يبارك، شوفوا الكاس، شوفوا اللي يروح يجيب السلعة صح، عمو جلال والسلعه المخيره تاع المخير بالسوق. شوفوا الله يبارك الكاس، شوف l'emballage تاعو، شوفوا الله يبارك ما شاء الله. شوف او واحد موزي واحد، هذا مش كيف من هذا، ها مش كيف بعضها، ما متشابهوا كي من هذا، مش كيف من هذا، ها ها كاين قداه الموديل الله يبارك ما شاء الله. اسمحوا نعقب نعفس فوقهم ونعقب، ها اسمحوا. شوفوا الله يبارك، شوف شوفوا التحفة، شوف شوفوا الله يبارك، شوف شوفوا الكاس، شوف شوفوا الله يبارك. هذا شوف هذا ينسيك فيه، هذا شوف الله هذا كاس، هذا كي تشرب فيه صح تاع ملوك، هذا قياصرة الامراء. شو الله يبارك، شوف قد دوكا déjà ها بخمس موديلات تحفة الله يبارك ما شاء الله. هادو خمسة، شوف والله يبارك. شوف وال sixième، شوف غير الكريستال، شوف روعه روعه روعه، ها ما شاء الله. شو الله يبارك هذا، شوف ها كامل مليح، هذا ينسيك فيه هذا. شوف الله يبارك، même ها هو 100 ثاني، ها شوف ثاني روعه. شوفوا هذا طويل جاي، شوف الله يبارك ما شاء الله تحفة. إيه ما قعدناش باطل، احنا قعدنا نجيب لكم سلعه الله يبارك. شوف تحفة الله يبارك، تحفة ما شاء الله، سلعه الله يبارك، ها سلعه الله يبارك، ها اسعار من بعدها، ها شوفوا الله يبارك السلعة ما شاء الله. افتتاح نهار السبت ان شاء الله خاوتي، ها افتتاح نهار السبت باذن الله. شوفوا الله يبارك، هذا جاي طويل، شوف ال doré كيفاه جاي تاعو، شوف الله يبارك ال doré تاعو ما يتنحاش، ما كاش منها لا في الغسيل لا في والو، ما يتنحاش ال doré تاعو مرة، ها حاجة d'origine d'origine. شوف الله يبارك يا سلام ما شاء الله، روعه روعه روعه، كتصويره مليح ان شاء الله. ها هاي شوف الله يبارك، هذا noir الله يبارك ما شاء الله. خاوتنا نحوسوا على الكاس noir، هانا جبنا لكم كاس noir، هذو كيسان doré وهذاك. شوف نوليو منه، ها نوليو شوفوا منه coupe glace هذه، هاي لاف ثاني. شوف الله يبارك ثاني ما شاء الله، ها في ال doré. شوفوا الله يبارك ما شاء الله تحفة، ها شوفوا الله يبارك الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. شوفوا الترموز هذه، ها كي الكيس هذاك تاع الله يبارك تحفة، فيها ال doré فيها وغير les couleurs المليحه، les couleurs ملاح وكل باهيين. شوف blanc blanc cassé، شوف ما شاء الله جاي في ال doré تحفة هذه الله يبارك روعه. اسعار اقسم بالله غير متهنين بربي ان شاء الله، غير كما يقولوا شم مطلق. شوف الله يبارك، حنا ماناش من هذوك الناس اللي يدير لك يجيب كرتونة تاع حاجة يدير بها ال pipe هكذا في هذاك، يعطيها السومه زعما هذاك، ومن بعد هي يعطيك قد ما هي يعطيك. حنا السومه اكل prix دور كل السلعة كل دور واطلق شم واطلق، كيما بكري كيما بكري، انا كيما بكري كيما دوك من بكري. هاي شوفوا الله يبارك، ها ما شاء الله. شوفوا تحفة، والترموز هذه في l'original قلنا لكم، ها ترموز مخيرة، تاع المخيره هذه تاع سيناركو هي المخيره في السوق. شوفوا الله يبارك، ها شوفوا الله يبارك، ها الزجاجة تاعها rose ما شاء الله كيما الريغال تحفة الله يبارك. ها شوفوا نعقبوا منها قبل ما نعقبوا الترموز الاخرى. شوفوا نعطيكم هذه السكريه، ها الله يبارك ما شاء الله سكريه روعه. ها الحلوة دوك والله دير فيها اي عفسه صح، حتى coupe glace، ها خليها عاد ديرها coupe glace ما شاء الله. ثانية انا خايف يطلع الفيديو من بعدها على بالك. الله يبارك. شوفوا الترموز هذه عندي سلعه بزاف ما شاء الله. شوفوا الترموز نزربوا خاوتنا ترموز. شوفوا الله يبارك ثاني هذه تنسيك في هذه الله يبارك تحفة، ها ما شاء الله المخيره l'original. شوفوا هذه ثاني، ها ما شاء الله، ها 24 ساعة تحكم سخانه ما شاء الله. ها الله يبارك. حنا السلعة نجيبو كلش، نجيبو منه quantité ونخدمو وندورو ودورت لك، مش الصباح نقول لك ما كاين السلعة، انا خلاص السلعة. شوفوا الله يبارك carafe، ها carafe هاي تبيع وحدها والكاس وحده، ما على بالناش دوك كيفاه نبيعو الكاس وحده وال carafe وحدها، والله ما على بالي. المهم normalement ال carafe وحدها والكاس وحده. ها carafe وحدها، وهذه جا واحد مما جاو l'emballage واحد، بس نبيعوهم لنا مع بعضهم، ما نبيش نبيعوهم احنا مع بعضهم ولا كل حاجة وحدها. المهم مازلنا حتى ما درنا prix ما قررنا. ها الكاسين يدير بالون ثاني الاخر كيما الاخر، الله يبارك تحفة. ها ما شاء الله، كيما هذا نعت لكم، الله يبارك ثاني هايلة، روعه روعه روعه. اسعار عند عمو جلال هايلة، متهنيين garantie. شوفوا السكريه هذه ما شاء الله، اطول الفيديو على بالكم. ها déjà انا في 6 دقائق، قريب 6 دقائق. ها شوفوا الله يبارك، وغيطلع لي برك الكوكيطه هاي ستار كاملة جبناها، ما نكثروش الهضرة خوتنا. هاي ستار معروفة غنية عن التعريف، كاملة راهي كاينه من 3 5 وكل كاينه ال11. المهم ها راكم تشوفوا هاي بالكراطنه كاينه، كلش كاينه، تلقاوها ان شاء الله. مانيش نحلوها الصباح تجي على 10 ما تلقاهاش، كاينه اختي. ال service ثاني هذا ها الله يبارك ما شاء الله راه متوفرة، وعندنا متوفرة هذه des échantillons حاطينهم برك، والله كاين متوفر متهنيين. ها الله يبارك، سومه هايلة، هاي سومه هايلة، حنا متهنيين، السومه ما تلقاوهاش منو من مش دوكا نحط لها prix، تحط لها prix تروح ليه ما تلقاهاش. قادر نقول لك 100 ومن بعد الصباح نقول لك ما كانش، تجي تقول لي نقول لك ما كانش، ما كانش. من احنا مانيش تاع هذاك تاع الكذب هذاك، ما عندنا ما دانا، احنا ناس كبار. انت ها الله يبارك الطاس هذا ما شاء الله في الميال، نحرموا صواردنا على الجلال، نحرموا صواردنا ونديروا له حرام ونديروا على الجل المال كما يقولها، على الجل حوايج تافهين. ها الطاس الله يبارك ما شاء الله، هذا الطاس يقدر يمشي مع الكيسان هكا روعه هايل، تجي مع الكيسان هذوك تحبوا. المهم الطاس هو يتباع وحده، حنا كلش وحده. ها الله يبارك ما شاء الله، ها ب l'emballage تاعهم الطيسان ما شاء الله روعه روعه روعه. ها مازال السلعة منا خاوتي. ها couvert انا جبناه، couvert كاين عندنا les dimensions على بالكم واش عندنا، ما عندناش كلش. ها المهم عندنا، شوفوا الله يبارك البرا، ها البرا متوفر، ها كاين، ها بومان، ها ما شاء الله راه متوفر عند عمو جلال، متوفر البومان كاين متوفر في كثرة. l'hachoir ثاني راه جبناها l'original بومان ثاني، ها ما شاء الله. هذه vite vite برك بومان ثاني، ها l'inox مش البلاستيك. Dessert تاع ليليز l'original الاصلي، لومينارك، ها الاصلي لومينارك. وعندنا ال creuse تاعو، ال creuse تاعو راه كاين، ها هو ال creuse، ها هو ال creuse، ها هو ال creuse تاعو، ها هو ال dessert تاعو. ها ثاني هانا وفرنا منه، ها هو ما شاء الله ثاني. هذا الكالوس هذا روعه روعه روعه. ايه واحد العفسة هذه، شوفوا الله يبارك ما شاء الله، هذه درنا لكم فيها السومه ان شاء الله قتاله باطل يا مواطن، باطل بربي ان شاء الله يا مواطن، هذه السومه باطل بربي ان شاء الله. شوفوا نهار السبت شوفوا ال prix تاعها الدوخ. ها شو ثاني هذه ما شاء الله السومه تاعها ان شاء الله. ها شوفوا الله يبارك كبيرة، كلش العفايس لل dessert العفس كلش. المهم هذه ثاني صغيرة، ها كيف راهي قدامها، ها تاع مكسرات تاع كلش، ها وهايله وتحفه وسومتها باطل رخيصة مرة ربي ان شاء الله. ها كاينه هذه العفسة ثاني، شوفوا الله يبارك فيها، هذه شوية مش كيما هذيك، هذه شوفوا الله يبارك باهيه، هي زايدة شوية. المهم السومه انا ما قلنا لكمش، هذه السومه تاعها شوية زايدة، ها مش كيما هذيك، هذيك فاش مسروديه. البوله انا جبنا لكم بوله، هذه جبنا لكم منها هاي jour nuit كحلة وبيضه تبيع هكذا d'origine. حنا كي نقول لكم service كحلة وبيض تقولوا لنا كيفاش service كحلة وبيض، هي تجي d'origine هكذا. حلها شوف راه، ها شوفوا الله يبارك ثاني هذو جبنا لكم، ها les porte-gâteaux، ها من كل انواع، اسعار ثاني هايلة روعه ان شاء الله. ها 3 étages 2 étages، ها الله يبارك، ها ما شاء الله. هاي البوله، ها بسم الله، هاك الله يبارك ما شاء الله. هذه ها روعه، هذه لوتيسيا noir، هذه هاي لوتيسيا noir لوتيسيا blanc، ها تجي مع بعضها، ها ال blanc تاعها، ها ما شاء الله. شوف porte-gâteau، ها كاين، ها انواع، شوفوا الله يبارك، شوفوا ما شاء الله، ها اسعار هايلة. شوفوا هاي ثانية الله يبارك ما شاء الله، تحفة تحفة سلعه الله يبارك، ها ما شاء الله. جبنا لكم سلعه نورناها الحانوت بربي ان شاء الله. ها شوفوا الله يبارك، ها ال presse، ها ثاني presse نظيفة هايلة، فيها ال 6 وفيها ال 3، ها هي متوفرة ثاني خاوتي. المهم شوفوا البلاطو، اهلا وسهلا بكم عند عمو جلال. البلاطو فيه les modèles، ها هذا تاع الترك، هذا design، شوفوا الله يبارك، هذا ال design الله يبارك، ها من design هذا ثاني الله يبارك l'ovale. شوفوا عبسيتك السكريه الصغار هذو، ها ما شاء الله، ها الله يبارك. ثم ثاني تاع الترك هذو ما شاء الله. normalement هذه هي، اسمحوا تشوفي ثاني هذه، ها هذو برك. الكاس ثاني هذا هو فرناه تاع la carafe هذا كريستال، هذا ها كريستال، ها وراه، ها شوفوا الله يبارك ما شاء الله. ثاني هنا وفرنا منه الكاس هذا، ثاني هنا وفرنا منه verre ballon، هذا ديما نجيبوه. المهم ايه تيفال، ها ما هضرناكمش عليها، ها عقبنا عليها قبيل. هاي تيفال، اللي حوس على تيفال ال sauteuse هذه خلاص استنى كيما تاع l'inox، انا جبنا لكم هذه كيفها le même، نفس ال numéro كلش. ها تيفال induction، روعه روعه روعه، ها français d'origine، ها induction متهني طيب في كلش، ها الله يبارك، تحفة تحفة تحفه، ها ما شاء الله. ها السومه تاعها روعه، اقل من الاخرى السومه. هاي تيفال induction خشينه ثقيلة ما شاء الله. المهم خوتي، هذه normalement سلعه اليوم، ماشي كل يوم خويا. شوفوا السلعه، الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. المهم اهلا وسهلا بكم عند عمو جلال، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم السبت ان شاء الله.